السلام الاخوان، مرحبا بكم في قناتكم سلالة الدمار الملكية. اخوان، واحد القضية بالنسبة للناس اللي كيسولوا على الاثمنه، والاثمنه راه كل حاجة وثمنها. باش نجاوبك اخويا على الاثمنه راه كتواصل معنا، راه حطيت لك الرقم ديال الواتساب 06 43 52 10 75، وكاين النمرة ديال المكالمات 06 65 60 34 87، راه كلهم دابا على الشاشة. تيمكنش اخويا، راه كل حاجة وثمنها. بالنسبة للاخوان، المهم هاد الخروفات راه غادي نبيعو بالاسف ان شاء الله لواحد السيد، السي عبد المولى. وبهذه المناسبة الاخوان باغي نشكر السي عبد المولى الشكر الجزيل. شكرا بزاف اخويا عبد المولى على حسن الضيافة وعلى كرم الضيافة وحسن الاستقبال. صراحة واحد الشخص اللي هو رائع بزاف، الله يعمر ليه الدار. صراحة كاع الناس اللي بعت معاهم هاد السيد زايد نغزه، تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك اللهم بارك وزد في ذلك. واحد الاستقبال في شكل الاخوان، وواحد الوجه في شكل، وواحد السيد في شكل، ونعم الرجل، اللهم بارك. وتحياتي السي عبد المولى من هذا المنبر، تحياتي لك، والله الا خير في ساعة اخرى ان شاء الله. وكنشكرك بزاف على حسن الاستقبال وكرم الضيافة، كنشكرك بزاف خويا عبد المولى، وكنتمنى هذا الفيديو تفرج فيه ان شاء الله. تبارك الله عليك، وعارفك يعني راه المتابعين الاوفياء ديال قناة سلالة الدمار الملكية. والاخوان حنا راه وصلنا، السي عبد المولى هو اللي كاين دابا قدامنا، راه هو اللي سايق هاد السيارة دابا، راه غادي باش نحطو ليه السلعة ديالو. الله يسخر ليه يا ربي، تسخر ليه، نعم الرجل. هذه هي السلعة ديال السي عبد المولى، خدا من عندنا 4 الخروفات وفحل صغير، الله يسخر ليه. معاهم فحال في خطره وحده، هو راه خاصهم يتغسلوا واقيلا، خاصهم يتغسلوا. مناش علاش؟ توسخوا. غادي يبقاو يتوسخوا، انت سي الدين. الله يسخر سيدي. يلا سيدي، يلا سيدي.